السلام عليكم خوت. اليوم قررت ندير هذا الفيديو هذا لجوج تاع الحوايج. الحاجه الاولى هي ان بزاف تاع الناس كي بارطاجيو بوكو دو فوس روسيت سور فيسبوك سور لي ريزو سوسيو باش يصوبوا دي ديزانفيكتون باش يعقموا يديهم يعقموا الديور ديالهم، الوغ كو لا بلوبار ديال هذيك لي روسيت اللي كاينين تما ما غادي يدير لكم والو، ولا سينون غادي يعطوكم دي زيفي سيكوندير انديزيرابل اللي حنا فغينا عليهم في هذه الساعه هذه. المهم سي بور سا درت هاد لا فيديو هذه. دوزيام شوز هو ان لا الدكاتره لا لي دكتورون لا لي بروفيسور حتى شي واحد ما خرج بشي تعقيب ولا شي خرج باش يوعي الناس، يعني الدكاتره المختصين في الكيمياء. وبصفتي انني واحد منهم اليوم قررت ندير لكم هذا الفيديو هذا اللي غيكون فيديو توعوي على لي ديزانفيكتون لي تيب ديالهم وكيفاش نقدروا نستخدموهم. المهم خاصك تعرف اول حاجه خويا واختي هو ان لي ديزانفيكتون راه فيهم جوج تاع الانواع. كاينين ديال اليدين اللي كنعقموا بهم يدينا ولا كور ديالنا، وكاينين ديال الصول يعني الصول لي مور الحيوط الدار اي حاجه لي زوبجي ديالنا وداكشي. خاصك تعرف حاجه اخرى هو ان هاد لي دو انفيكتون بريسك عندهم لو ميم افي على لا كولتور ميكروبيان لي فيروس لي بكتيري وداكشي، ولكن ما نقدروش نخلطوا ما بيناتهم. سيتادير ان ديال اليدين كيبقى ديال اليدين وديال الارض كيبقى ديال الارض. عمرك ما تاخذ ان ديزانفيكتون ديال الارض ولا ديال اللي كنعقموا به لي زوبجي وداكشي وديرو في يديك، ولا تاخذ واحد اللي كنديرو في يدينا ونديروه في الارض، لانه غادي نضيعوا غير لا ماتيغ بروميير وما غادي يسيرفي لنا حتى شي حاجه. دونك خاصك تعرف واحد القضيه بالنسبه لليدين. المعقم ديال اليدين راه الوحيد اللي قادر انه يعقم يدينا سون افي انديزيرابل هو الالكول. الالكول يا اما الالكول ايتيليك راه موجود في الفارماسي ما بين 70 حتى 80% لا بيورتي ديالو، ولا الالكول ايزوبروبيليك اللي كتكون لا بيورتي ديالو ما بين 70 حتى 75%. هذا الالكول هو كافي على انه يعقم لنا يدينا من لي بكتيري من لي فيروس يقتلهم و سون افي انديزيرابل، وهذا هو اللي كتنصح به لو ام اس ولا منظمه الصحه العالميه. دونك كيف ما قلنا الالكول عنده ان رول ديزانفيكتون. واش كتقول لنا لو ام اس كونسيرنون هادشي؟ كتقول لنا بان راه الالكول هو لو سول ديزانفيكتون اللي كاين، ولكن les industriels qui utilisent des additifs اخرين par exemple le gel d'aloe vera par exemple des arômes des huiles essentielles باش يزيدوا une valeur leur produit. يعني ان خاصنا نعرفوا واحد القضيه بان لو ديزانفيكتون ديالنا راه ماشي بالضروره يكون سو فورم دو جل، يعني الا كان غير عنده une forme aqueuse ولا une forme liquide صافي سي بون راه ستان ديزانفيكتون الا كان اباز دالكول. المهم لو ام اس قالت بان نقدروا نصوبوا الى ديشيفري جينيرالمون اون ريسيت اللي نقدروا نخدموا بها. هاد لا ريسيت كتكون غير من 3 انغريديون اللي كل واحد غنذكر لكم مع لو رول ديالو. لو بروميير انغريديون كيف ما قلنا هو الالكول ستان ديزانفيكتون. لو دوزيام هو لو اوكسيجيني ولا اش 2 او 2 تا هو موجود في الصيدليات. هذا لو رول ديالو هو انه كيمنع الناس بوريلاسيون ديال لي بكتيري. كيف ما كيعرفوا لي بيولوجيست والناس في اختصاص على ان لي بكتيري كيديروا سكون ابيل السبور. دونك هاد السبور هذا كيرجع لا بكتيري ديالنا في حاله خمول اللي اون فوا كتلقى عاوتاني لي كونديسيون فافورابل باش تقدر دير لا بروباغاسيون تقدر دير لا كرواسونس كتعاود تحيا لنا. دونك كيقول لك لو بروبليم اللي كاين في الالكول لو سول بروبليم ولا لو سول افي انديزيرابل ولا لو سول انكونفينيون اللي فيه هو اون كونتاكت مع لا بو كي ديزيدراتيها لينا وكتولي عندنا اون بو بريسك سيش. دونك داكشي علاش كنزيدو لا غليسيرين كوم مرطب ولا اوميكتون كيف ما تنقولوا. هاد الشيء هي اللي كتقول لنا منظمه الصحه العالميه. دونك لازمنا دي زاديتيف على هاد لي زانغريديون هادو غير سي بور اندسترياليزي لو برودوي وباش نبيعوه غابيدو. دونك هاد لي برودوي كيف ما قلنا كاينين في لا فارماسي. وخاصك تعرف واحد القضيه ما تاخذش الالكول من عند الدروغري. الا مشيت تاخذي شي الالكول من عند الدروغري غطيح في واحد المشكل اخر اللي انت فغينا عليه، هو لان خاصك تعرف ان الالكول كيتصاوب من جوج تاع الحوايج، يعني باغ دو فوا. كاين الالكول سكون ابيل الالكول بيولوجيك وكاين الالكول اللي كيكون سينتيتيك اللي كيجي من البترول. الالكول بيولوجيك كيجي جينيرالمون غير من لا فيرمونطاسيون ديال لي فروي ديال لي ليغوم و المهم ديال لي بيتريسيبل وصافي. دونك كيف ما قلنا الالكول اللي كيجي من الدروغري كيكون
ان الكول اللي جاي من البترول، ودي فوا كنلقاو انه ديناتوري بالميثانول. الميثانول ما خاصناش نديروه جينيرالمون لانه ان سولفون تري توكسيك وما يخدمش لنا وغادي يخلق لنا مشكل في الصحه ديالنا. دونك ندوزو دابا لي غوسيت. دونك لو ام اس كيف ما قلنا اولا منظمه الصحه العالميه دي شيفرات لنا دو ريسيت باش نقدروا نصاوبوا لي زونتيسيبتيك ديالنا ولا لي ديزانفيكتون ديال اليدين. هما كيف ما قلنا اوبارافون بلي هاد لي ريسيت هادو مبازين على 4 انغريديون اللي هما الكول، لوكسي اوكسيجينين، لوديسيلي، غير باش نديريو الكول ديالنا لانه كيكون في 96% في الاول، اي لا غليسيرين باش نرطبوا يدينا. المهم الا كنتي غتخدم اخويا ولا اختي بالالكول ايتيليك، انا ماشي عطيتك الوصفه هذه باش جينيرالمون تجربها ولا هذه، مي بون غير باش تعرف، ولا قدرتي تجربها ما كاين حتى شي مشكل. دونك كيف ما قلنا غتاخذ 1 لتر ديال الكول ايتيليك، ولا اللي ما عندوش ايبروفيت. دونك كيف ما قلنا الكول لو اوكسيجيني لو ديسيلير غنعبرهم بايبروفيت، ولا غليسيرين غتعبر ان كويير لانها كتكون عندها اون فورم فيسكوز وصعيب انها تهز لنا سو فورم دو فولي. المهم تاخذ 1 لتر ولا ايكيفالون ديال 789 ملغ ديال الكول ايتيليك، تزيد عليها 50 ملل ديال لو اوكسيجيني، وتزيد عليهم 132 ملل ولا 132 ملغ ديال لو ديسيل، تميلونجي داكشي كامل، وتزيد ليه 3 كويير ديال الغليسيرين، وها هو عندك لونتيسيبتيك ديالك ابري لاجيتاسيون باش يوقع لنا ديغازاج. ولا ما لقيتيش الكول ايتيليك تقدر تاخذ الكول ايزوبروبيليك اللي كيكون خاصو جينيرالمون يكون ان الكول ultra pur، يعني يكون ديورتي ديال لا بيورتي ديالو باردون اللي فوق من 99.6 دوغري ولا 99.6%. دونك هنا الا كان عندك الكول ايزوبروفيليك تقدر تاخذ 1 لتر اللي ايكيفالون 786 ملغ الى بوزيتيها في البالونس. لو اوكسيجينات تاخذ 55 ملل اللي ايكيفالون 500 اللي ايكيفالون 55 ملغ، ولو ديسيلي اللي تاخذ 200 مل اللي ايكيفالون 200 ملغ، وتوجور 3 كويير ديال الغليسيرين باش نهرسوا داك ليفي انديزيرابل ديال الكول لانه كيديزيدراتي لنا اليدين ديالنا. هنا الطريقه الا ما كانش عندك الكول، ما كانش عندك دوك لي زانغريديون، يسيفي على انك غير تلافي يديك بالماء والصابون بهاد لا فاصون هادي. تاخذ الصابون تحركو في يديك ما بين هاد الفتحات هادو ديال اليدين، تحركو من الفوق من التحت، تحاول تقيس اي بلاصه اللي ما كيوصلش ليها الماء، تغسل ما بين صباعك، تغسل صبعك الكبير في ليطاب 6 في ليطاب 5 و 6، وتحاول تغسل يديك بهاد لا فاصون هادي، وان شاء الله الرحمن الرحيم راه ما غاديش يبقى الفيروس كيدور بك وبلا ما تبقى موسوس، لان الوسواس راه اكثر من المرض بنفسه. دونك هنا خاصنا نعرفوا واحد القضيه، دابا سالينا مع لي زونتيسيبتيك ديال ولا لي ديزانفيكتون ديال اليدين ولا اللي اون كونتاكت مع لو كور. هنا غادي ندوزو لا بغينا نديزانفيكتيو الدار ديالنا، لي زوبجي ديالنا، اي حاجه ديالنا مثلا في الدار، يلسيفي انك ما تقلب لها حتى شي غوسيت، تقلب لها على خل لا والو، غير تاخذ هاد لا غوسيت كيف ما نقولها لك، كتاخذ 1 دومي لتر ديال لود جافيل، ديرو في 3 لتر، يعني تكب داك 1 دومي لتر ديال لود جافيل وتكبو في ان بيدون ديال 3 لتر، تعمر بالماء حتى الفوق وديرو في السبراي وتبقى ترش صافي، وغادي ديزانفيكتا لك اي بلاصه بغيتيها. هاد لا روسيت هادي منين جايه؟ هو ان ديزانفيكتون ديالنا اللي كيكون اباز لود جافيل دائما تاخذ لو فوليوم الا ما كانش عندك 1 دومي لتر وتضربو في 6 ويخرج لك لو فوليوم نيسيسير اللي تقدر تخدم به. هنا خاصك تعرف واحد القضيه، ما عمرك ما تميلونجي لي برودوي لانك برومييرمون ماشي شيميست. دونك لي شيميست هما اللي كيعرفوا كيفاش يميلونجيو لي برودوي سون باش ما يلقاوش زعما باش ما يطيحوش في لي زيفي انديزيرابل ديال لي برودوي ولا كومون ابيل لي رياكسيون بارازيتير. خاصك تعرف واحد القضيه بان الخل راه ستا برودوي شيميك اللي هو لاسيد اسيتيك سي لو سي اتش 3 سي او اش. لود جافيل حتى هو ستا برودوي شيميك اللي لا فورمول ديالو هي ان ا سي ال او. الوغ لا ميلونجيتي هادو مع بعضياتهم غادي يعطونا دي برودوي ماجوريتير وغادي يعطونا دي برودوي سكوندير اللي يقدروا يخلقوا لنا دي زيفي انديزيرابل بور لا سونتي و بور الصحه ديالنا. ردوا بالكم من هاد القضيه هادي، كيف ما قلنا الا بغيتي ديزانفيكتي راسك
يلسيفي انك تخدم باللي غوسات اللي حطيت دابا، ولا تخدم بلود جافيل ديلوي اسي فوا وصافي، وهانت مهني راسك ما تقلبش كاع على لي بروبليم. وان شاء الله خوتي المغاربه ندوزو هاد لا بيريود هادي في احسن حال، وتبدلنا من الحال ديالنا من اسوء للافضل. وغير تبعوا النصائح ديال وزاره الصحه، تبعوا النصائح ديال المختصين، وان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. والتزموا البيوت ديالكم بوغ انيبي لا بروباغاسيون ديال الفيروس. والسلام عليكم.